سوتسكين وزال 12 تمورا ودوكا تونس ويس 9 تاقات نغلاف تنوذلس تفاسكا تاقرغلان تنشضح إلى دقا سطاس الصناف في ديزيزين ولاوين نكراوي دي حضران ذا خامن لوبيرا الجزائر. مهرجان وصل الآن الطبعة التاسعة، إذا كسب تجربة. هذه التجربة مكنته من أن يحسن يعني أداءه سنة بعد أخرى، وأصبح أكثر احترافية، بمعنى أن الدول التي تحضر الآن ما هي الدول يعني فرقة هاوية. تشبحانة زقا لوبيران الجزائر أكد الشبح نتربويا عيد يوسان سيال ثمورث تفغد فسكا أسود ميقرزن سوطس. الفنانين الجزائريين اللي حضروا معكم هنا، اللي ندروا خدموا مع الطليانيين، حضروا عرض لاباس به، نقول المستوى مستوى عالي. والواش شفنا تانيك لان الشبان تاعنا ما عندهمش حدود، لا هما تاني يقدروا يكونوا كيما الفرقات اللي راهم هنا وعندهم تبادل بيناتهم. إيه الفن شضاح يغالي ساعة غزال ذيك تعقال تزيريف إمي بدات تلالين سد تربويع يسنوك موين أن راقيا سوطس.